نوري لهم بعد نقطعوهم. انا live. هاي دخلت حبه thon، ماشي حبه thon، حبه طوين صغيرة. هذه فيها 50 كيلو هكذا. دخلت الله يبارك فيها les moules. فيها قال لي 50 كيلو مولاها، قال لي معليش كل هذا كبير، قال لي كبير. صافي شوف تا كاين ال muret، solitaire خاوتنا اللي ما يعرفش ال muret solitaire، هذا هو ال solitaire، هذا يعيش وحده. ها باش تاكل ال muret solitaire، شوف فيها هذه الصفراء هذه، نهضروا مع الناس بعد نصوروا معليش. هذه تعيش برا، هذه تعيش، هذه يسموها سوليتير يعيش وحده. شو هذه solitaire، هذه solitaire، هذه لا لا، شوف باش تعرفوا ال muret يتفرق. ها هذه سوليتير صفراء، شوف فيها خانه صفراء هكذا. sar، هذه sar، escarpin، الشلبه. انا بيقولون بياكل dorade، ال dorade، هاي ال dorade. شايف فيها différence ال dorade مع الشلبه. شوفوا هذو هنا ما يخافوش ربي على كل حال، شوف هذه مربي على كل حال، بس واش غير مربي. هاي شوف كي دايرة الشلبه، شوف فيها سطر، شوف صفر، 1 2 3 4 5 6 7، 7 سطور هكذا. وهذه ال dorade كيفاش دايرة؟ هذه مربيه، مربيه هذه تجي فيها تاع برا، تجي تاع البرد انا، تجي فيها الطنبوره هنا فيها التاج، وتجي فيها هذا الروز يجي كابل بزاف. حولوا ليمون. صافي ها واش كاين؟ ها الحوت كاين في الجزائر، سان بيير، la lotte، المراة يجي بعد نهضروا كي تولد المراة نقصروا معاكم، ما نبغوش نوريو وجوه النساء، كل واحد واش داير الدنيا ديالو. Calamar، sar، le mulet doré، قال لك فرنسا يعطوا mulet doré. ايه parce que هذا حنا نعيطوا له السوليتير. فودنا تهلاو في رواحكم بعضكم بعض في فرنسا. هذا السوليتير علاه فيه ديك هذه الصفرة هذه، شوف وهذا يجي وحده، هذه يعيش الجماعة. شوف بين هذا وهذا، شوف شوف باش تفرق الحوت، هذا يعيش جماعة، هذا يعيش جماعة قوي، وهذا وحده يسموه السوليتير، واحد يبغي يعيش وحده. هذا يعيش 4 حبات 5 حبات يمشوا وياكلوا الماء حاجة مقيه. فيه البيض تاعو؟ لا ما فيش البيض. والتوانسه يبغوا ال mulet بزاف، التوانسة خاوتنا شقينا هنا ياكلوا ال mulet بزاف، الحكمة اللي فيه والله ما على بالي، انا ما ناكلوش ال mulet على كل حال. نقول واش كاين، واش نعرف نقول لكم، واش ما نعرفش خاطيني. المحل بوهارون، بوهارون انا هنا جاي كبير. دوك مرات فوت ما نركب في ال thon، باش باغي نورو النساء تاع هكذا. هاي الحمراء moyenne، حمراء moyenne. الراية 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 كانت كاينه الصباح بعد نهار. لا نجيبو لك قبل داخل بابور نجيبها، ما تطولش ما تطولش، نجيبو لك الراية نجيبو لك. هذاك السكبه، هذاك السكبه من بعد خلي هكذا، خلي المراة تفوت. تحقيها urgent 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 للمرض ولا ليها تاكلها. ما كاين حبه، ما كاينش عاب جيت تدخل شريتي، تدخل بابور نحي لك حبه اختي. ايه ايه ولا هكذا هكذا. قادر رواك باش تقطعوا انتوما باش نبدا نقطع. قادر خزنا تقطع. راني جاي خويا. قادر هذه تاع ال restaurant طيبناها كيما قطعناها كيما هكذا خاودنا. خليني نقطع هذه حبه الاولى، اعطيني مو شباب. هذه حبه الاولى باش نديرهم كيما هكذا، هذه الاولى باش صغيرة بزاف على كل حال، فيها راني كنطروا تاعها. هذا تشوف. كمل حتى ايه على بالي نكمل باك الموس تاعك عيانين. هكذا خونا شوف كي داير. هذه حبه الاولى thon لازم نقلشوها، مش دايرين ما يديش العظم تاعها، العظم نخلوه هنا بالحبه راسك. حمد شد معاه شد. غبنوني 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 غبنوني. انا مرات تاعي تضربني بالصغير على المس. اعطيني شده كيتزلق عمي موح. لا لا ماشي تزلق، داك تزلق. عندنا العظم هنا. ما مرمطها على روحك. تبدا تاسكاد ما كاش. ما والله ما جابوا لنا، خرجوا ما جابوا لناش والله يحقرونا. باغي ما شاء الله نجيبوا الخاوتين. شوف كيف داير الدم تاعها. حنا كي نخدموا thon نقطعوها لهنا. شي لي واحد سردين تما شاف. خوتنا الحواته اللي يخدموا thon باش ال thon ما يحكيها لكمش. شد من الحال تاع هذا. اللي يخدموا ال thon الحواته واللي يبيعوا ال thon كيما حنايا هنا. احسن شوف شوف ها. شبر لها شبر كيما هكذا. شبر تاعك وقطع لها لهنا شوف. قطعها مليح الدم تاع هذا يخرج كاع، شوف هذا الدم لك حال هذاك يخرج. باش بحبه thon شابه وحمراء. انا واش علمونا نعلموكم، هذه شوافنا جابوها. وراهو عندنا خاوتنا وراهو عندنا باش حبطوا تولي شابه حمراء شابه، فهمتوا؟ يقول الدم لك على هذا شو كي والله غلاز. على كل حال هي شابه وكل حاجة كاينه في الجزائر تاعنا الحمد لله يا ربي. الله يخلينا بلادنا وعبادنا وولادنا وامه محمد كاملة. ان شاء الله نكونوا كاع ملاح، ما كاينش يخصو حتى حاجة. وشوية كان داك مقرب de poulpe كون غير خلطوا يخلطوا يخلطوا زوج حبات روجي واه. salade de دوك نطيب salade de poulpe غادي يجيب ال poulpe دوك نقطع الداخل ومن بعد عاود préparer la poulpe باش نبريباروه، parce que الثومه قاعدين يبيعوه في salade de poulpe يدير لها الزيتون، يدير لها قول معايا cornichon، الزيتون الازرق. لا، salade de poulpe دي وحدها، هي ماشي معايا كميات ماذا بها ياكلوها الرجال، ماشي كميات تاع شوقي كما نقولوا، تاكل تحل بها l'appétit تاعك شوية. كيما الحميص. كيما لا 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 لا، ماشي الحميص حار وهذاك ماشي حار، اسم هذيك ديرها الشوق برك باش واحد يكون يقصر ولا احنا نعرفوك زي هنا ها ياكل شوية قرنيط يفضل به الطابسي كما هكذا، كميات ماشي شبعه كميات. فاهمهم بلي الكبده ما تباعش. ها الكبده نعطوها باطل، لا لا الكبده ما نبيعهاش، نمرض انا ويمرضوا الناس، هذيك مدها للمرض. والله ما كاين اليوم خاوتنا ناس ناقص ثاني وصيت جماعة ولا جابوا لي ولا جبتها لكم، انا ما صدقها، انا ما نبيعهاش كبده. كاين اللي يبيعوها ربي يهدينا ويهديهم. امين امين. انا ما نبيعش كبده، كل الناس مرضى. انا جابوها لي من القولايه، جابوها لي من بسغالي، نخدموا للناس انا، وان شاء الله بربي نولي خدامكم، انا نخدم غير الناس، وان شاء الله نكونوا كاع ملاح. هي مليحة الله لي 100% حديد على بالي، بصح باش يبيعها لك والله ماشي حق عليه، parce que انا نخدموا باش ندخلوا الجنة، نخدموا. واو واش راك عامل؟ والله غير لاباس، اخونا من اوروبا وجا عندي خيركم، هم جابوك صحابك من اوروبا، سلم عليهم كاع، سلم عليهم. السلام عليكم. ها خاوتي free ما شاء الله. هكذا وانا راني free انا. الله يعينكم. هكذا خاوتنا الحمد لله يا ربي، حبوتينا الناس اوروبا، ناس اوروبا كاع les Sénégalais تاعنا، كثر خيركم. ناس باريكو قال ناس باريكو، هاو نساو باريكو، شكون ينسى باريكو؟ ها معسكر، ما ننساكمش انتوما، ما نحقركمش انا. هكذا خاوتنا ومرحبا بكم عندنا bien sûr. وكي تجوا عندنا لهنا شوف هاي restaurant، اقرا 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 دور هنا تجي عندك والله تجي عندك. ها شوف هادو كيما دور هنا دور لهنا دور لهنا دور لهنا هكذا خاوتنا. سلام صح اخويا صافي. la meilleure هنا عند مرحبا. لا لا كل واحد اسمع القسطون بعد القسطون ما ديروهم. كي تجي هنا كي تجي لهنا هذه restaurant ولا هذه ال spécialité تاعي انا تنقص لك 20,000 ولا 30,000 50,000، هذه مجاني تاعي انا. بونيس كاين تاع الدراري. والله غير تاعي تاع الدراري، كاش حبه من لون ولا هكذا. على كل حال كي تجوا نرشقوكم. اسمي تمشى ان شاء الله، تمشي ان شاء الله بربي مع الرجالة، وان شاء الله كنت تمشي معاكم انتوما ونخدم عليكم انا نعاونكم. والله انا نحس بالفقراء ونحس باليتامى ونحس كاع. تقول لي ما يحسش بهذو ماشي مؤمن وما يخافش ربي، حنا نامنوا بهذو كاع. وكاين اللي عنده ربي طالو الفضل، كاين ربي ما عطاش الفضل. واش غادي نقول لكم؟ هذا espadon، هذا ال thon، حبه thon الاولى هذه. ان شاء الله بربي يدخل بزاف في قوة ان شاء الله في رمضان، يدخل في قوة وتاكلوه كاع. دوكا يدير 220,000، انا حنا نشرو 120,000 ولا 140. دوكا راه دخل الاولى غالي. حنا ان شاء الله بربي يقوى. ان شاء الله بربي هذا الشهر لا لا جونفي لا لا افريل ان شاء الله بربي يكون كاين ال thon، بالك في la fin رمضان، بالك في وسط رمضان هكذا. oui ال thon يجي، ال thon يجي شوف ولا في رمضان توصل واحد 20 jours 40 jours، واحد 20 jours ولا 15 jours، ولا في رمضان premier تاع رمضان، العيد الكبير العيد الصغير يكون كاين ال thon، يكون كاين ال thon، يكون كاين ال thon ما شاء الله. هادو يسقوا les palans تاع ال thon، وان شاء الله بربي يقعدوا هنا ما يهربوناش لهيه، يبقاو كاع يخدموا في الجزائر وبلادنا والله غير شابه، واللي يخدم يخدم. وان شاء الله الدولة تعاون الشباب هذا اللي باغي يحرق، تعاونوا الدولة تاعنا، دير له خدمة. زين الدين قريوه دير له منصب تاعو يخدم، دير له يا خويا يخدم في البلديات، ما يخدم اللجان، كل جا ديك يخمم لك كان راح اوروبا. واحد قال لك وراه ولد عائشة، ولد عائشة راه يدير حديد ويكون من هنا هكذا. دوك نوريكم شا كاين، نوريكم شا كاين الحوت. شوية هكذا وريكم salade de واش هذا باش طيبها. ايواك الله، الطبسي يكون مقي، يدي يكون مقيه باش نحبسوا شوية قرعجيه. والميكروب مليح مع الميكروب. وال merlan. هذا ال merlan، هذا ال merlan باش تاع الخارج تاعنا، وال dorade تاع المربيه هذه. روح برك روح. دوك 5 دقائق خاوتنا وندير لكم قرنيط de poulpe، salade de poulpe، كيفاش تندر، كيفاش يطيبوها الناس، كيفاش ياكلوها الناس. وقرنيط ماشي شبعه، قرنيط كمية قلت لكم. ولكم كيفاش يطيبوا. على كل حال تعلموا كاع، ماشي ان شاء الله نتعلموا كاع بالخير. اما ندير لكم قرنيط de poulpe، ندير لكم فيه cornichon، ندير لكم فيه الزيتون كحل، زيتون زرق. خلينا ماشي طبيعة هذه، قرنيط بشكل واحد ساك. هم les restaurants. نسلموا عليك ناس سطيف. ناس سطيف تحياتي لكم كاع. دوك ندير تاع ال poulpe تاع قرنيط، وان شاء الله نكونوا كاع مرشقين وفرحانين بالجزائر تاعنا. ولك الشواي سليم. واو الشواي سليم، كما يتهلاش مليح هذا قولوا لي. ها مرحبا بكم. هكذا قلنا اللي ما عندوش ولا عنده وحم ولا مرض. والله غير بلا مزيدنا. مرحبا به خويا، هاي ال restaurant عند الوجي. هاو 5 moutons. كل خير كاين. فرقوا بين البقري واللحم تاع الحوت هكذا. هاوليك ال thon هذا خصو شوية la graisse باش نفهمكم، باش ما نهضروش، خصو شوية la graisse تاعو. هو ان شاء الله كي يبدا فيه قنطار مرة ثلاثة يبدا فيه la graisse، يكون الدري صغير، كي ياكل الدري صغير يبرا هكذا. مازال واحد على واحد 3 mois، parce que ال thon فيه اوميغا 3 باش تكون بالك واش فيه الفرصة تاعو. كاين ال saumon، يجي ال saumon بعد ال thon بعد ال sardine. Un grand bonjour de Montréal. ان شاء الله بربي يكونوا ملاح والدير كاع مليحه. دوك نغسل يديا. والسلام عليكم. في وسط البحر ندير لكم كنجار de poulpe، كيفاش يبريباروها الناس، كيفاش تاكلوها بصحتكم.